بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محدثكم أخوكم في الله يونس بن محمد بن سليمان الزجالي من سكان مسقط، قاطن الآن في البريمي منذ 10 سنوات تقريبا. حقيقة أنا الانطباع الثاني هذا عن زنجبار وعن هذه الجزيرة الخضراء بيمبا. كانت زيارتي الأولى في 2014 حقيقة، كانت ولمدة تقريبا 25 إلى 30 يوم. خرجنا في عدة مساجد في بيمبا وفي زنجبار وكذلك في دار السلام، ولكن هذه الجولة وهذه المرة كانت مختلفة تماما. يعني كانت حقيقة يعني رأينا الجزيرة وناس الجزيرة من وجه آخر. يعني كنا فقط في أيام 14 في الدعوة والجلوس في المساجد، وكان هذا هو. لكن الآن تحركنا كثير، ذهبنا وخالطنا الشعب، خالطنا الناس. ما كان في عندنا إحساس بالغربة، إنما كان يعني كأننا في بلادنا، بلد يتميز بعدة مقومات حقيقة، يعني الاجتماعية، ومن ناحية الطبيعة، ومن ناحية الأمن، ومن ناحية الأمان، ومن ناحية المحبة والألفة، ويعني بساطة الناس، يعني كالبساطة التي نحن نعيشها في عمان. فلم نحس بالغربة. وكذلك هذه المرة يعني التقينا بالفاضل الشيخ ناصر بن سعيد الرواحي، حقيقة أبدع. يعني الجانب الذي لا يستطيع أحد أن يرى في هذه البلاد إلا أعتقد بالنسبة لي من خلاله. يعني رأينا ما هي الإيجابيات كلها حقيقة. الفكر تغير، المنظور تغير. يعني نتمنى يعني أي أجازة أخرى يعني أن نريد أن نقضيها ونسافر، أن نأتي من بلادنا إلى بلادنا، نأتي إلى الجزيرة الخضراء، نأتي إلى بيمبا وكذلك إلى زنجبار، ونتجول ونخالط الناس. وإذا ربنا سبحانه وتعالى كتب لنا فرصة أيضا البقاء لمدد أطول، نحن نبحث عن ذلك يعني إن شاء الله، وسنجتهد لأجل ذلك بإذن الله تعالى. ولما أبدته البلد من انطباع عجيب جدا، يعني في الطبيعة، في المعاملة، في الأخلاق، في التعامل. والشيخ ناصر والإخوة القائمين على جهد عظيم حقيقة. يعني رأينا هذه الكلية نعم كلية سمائل، هذا قائمين على جهد عظيم جدا جدا جدا، يعني يستحقون الثناء، وأعتقد أن اللسان يعجز. جزاكم الله خير، وإن شاء الله لنا لقاء آخر إن شاء الله. جزاكم الله الخير. أخوكم في الله يونس محمد سليمان الزجالي، وإلى أن نلتقي بإذن الله تعالى، لكم مني كل التحية. حياكم.